انا عمرني ما شفت شي رئيس حكومة في العالم كيتمنى الشر لولاد الشعب ديالو اللي هو مسؤول عليهم. ما عمرني ما شفت شي رئيس حكومة في العالم كامل كيتمنى ان الشعب يبقى عايش في الغلا ومكرفس ومفوقر. حتى شفتها في السي عزيز اخنوش اللي ناض مؤخرا كيقول لك كاين 40 مليون حولي في المغرب. شنو كيقصد بها 40 مليون حولي في المغرب؟ وعلاش بالضبط ملي كاين 40 مليون حولي في المغرب علاش اللحم داير ما بين 120 حتى 150 درهم السي اخنوش؟ ها وكيقول لكم اسيدي الشناقه يا ويلكم الى الحولي هبط هذا العام، يعني كيحرش الشناقه علينا باش يخليو الاسعار مرتفعة. هادشي باين واضح، وضوح الشمس في نهار جميل واضح وباين، واضح وباين. والله يا اخنوش يا اخنوش، ها قول لي كيفاش غادي دير تلقى مع مولاك، كيفاش غادير تلاقى مع رب العالمين وملي غنوقفوا عليك يوم القيامة تماك قول الشناقه يفكوك. السلام عليكم.